C'est bon. كيبان لنا نبقى واقفة نرتاح ونكملو هضرتنا. توجور au top. Merci Nawel. Coucou. Salut tout le monde. Oh, ما ناسيمش 620 personnes دغيا، تبارك الله عليكم. اش كتعاودوا؟ اش اخباركم؟ شكون مسافر؟ شكون جالس؟ يلا la revue tendance, je viens de cliquer sur en direct. مازال ما عرفناش علاش غنهضروا. Salut لبنى ma copine. قبيله تلاقيت استغفر الله العظيم، نسيت ويلي. صافي نسايا لبنى قلت لك. مربيه وقتاش؟ يلا دخلت من مربيه وغنعاود نمشي، كنتسنى غير لا كونفيرماسيون. واش كتجاوبي غير اللي كتعرفي عزيزوكس؟ على حسب، كاينين شي صحاباتي، كاينين الناس اللي كنهضر معاهم بزاف سور اون بريفي، كل وزاره. ندوي على لا ديفيرونس داج. بغيت غير نقول لكم، غنجيكم من الاخر في هذا الموضوع ديال لا ديفيرونس داج. دابا اللي كيقولوا بيناتنا 15 بيناتنا 20 ما تضربيش الحساب دابا وانت صغيره هو باقي عنده 40 عام. ديري في بالك انت غتكون عندك 30 عام وهكا كديري في اوج الجمال ديالك ويلا تقاديتي واخترتي، هو غتكون عنده 50 عام. ومني غتكون عندك انت اختي 40 عام وغتكوني توتا وغتكوني رزينه وليتي عارفه فريمون سكو تو اتون دو لا في، وما بقيتيش كديري لي زيغور بزاف، كتكوني تقاديتي بحال شي طويجين وكحوه هذاك، تكوني صافي وليتي عارفه كاسكو تو فو فريمون سكو تو اكسبت سكو تو نو بوغا جامي اكسبتي، هو غتكون عنده 60 عام. عرفتي 60 عام اش كيكثر فيه؟ اولا الرجل المغربي كيكون فيه الطونسيون يا السكر يا الكوليسترول، وكيكثر فيه النقير، وكيدور يطفي الضواو ويدور ينقر على الغبره ما مسوحاش حيتاش كيشدوا لا غوتريت، كيكثروا فيهم غير يهبش، يدور ويهبش ويدور وينقر. دونك بون كوراج. ما كنقولش بيان سور الرجال كاملين، ولكن معظم الرجال المغاربه على سوء التغذيه كيكونوا كابرين بها وعلى الفقيس لو ستريس كتكون عنده 60 عام. كنتحدى اي وحده بان 9 الرجال على 10 كيكونوا مفوتين، يا الطونسيون يا السكر يا الكوليسترول وعاد الكرش بلا ما نهضروا عليها بيان سور، ودائما وعاده بيان سور. دونك شوفي انت اش بغيتي، وعادي الا عندك شي زهر طيحي في شي واحد غزال حتى هو كيدير سبور. انا كنعرف واحد السيد عنده 50 عام احسن من جميع الدراري الصغار الباقص اللي كنعرف. عرفتوا 50 عام كيفاش داير؟ والله العظيم شي نهار غنصوروا لكم. ويلي خلى يوسف اوزلال. ويلي كيدير بالختوري وبالزين وسنينات كيمستفين، هوليود سمايل هكا كيدير ومطراسي كل نهار كيدير 2 à 3 heures دو سبور. بغيف داويه خاويه. وسير اختي تنعسي الله يسهل عليك، حنا باقيين يلا بدينا، مازال ما سخنتش ومازال ما عرفتش غنقول. دونك سيري تنعسي، انت خرجتي على راسك. كان ممكن نديرو شي حاجه واعره وانت خرجتي على راسك. Merci beaucoup la marocaine 192. لا ديفيرونس داج بين المراه تكون كبر من الراجل ما عنديش مشكل، غير خصها تكون مهليه في راسها، تكون مهليه في راسها وتكون شاده في راسها. Pour l'adresse de mon école de danse, il faut passer en privé. Je peux pas la donner en direct comme ça. Oh لبنان وحال فايت نجي ولكن مازال ما كتبش. ما عنديش مشكل مع المراه تكون كبر من الراجل، اللي هو البروبليم، ما كاينش مشكل، غير المراه تكون مهليه في راسها باش ما تعقدش، باسكو المراه كتكون غادا في الكبر حتى هي كيبانوا فيها لي سين دو لاج، ها الشيب ها لي غيد ها لا مينوبوز ها العروقات كتساكف. هادشي واقع وحقيقي، انا براسي اللي كنهضر عليه غادي نعيشو. وغير ليسونسيال بابيه باش ما يعقدكش، باش ما تبقايش جالسه وفيك الشك. ها هو غيهضر مع البنات حيت انت عارفه راسك كبروا منه، غتكوني موسوسه شويه، غيكون في داخلك الشك شويه.
نكون واعره ونتبوكس ونتهلا في راسي مترات وبرهوش دري صغير الا قديتي عليه تفضلي ماشي مشكل. صغر منك اونكور اون فوا في الربعينات ماشي مشكل. ملي كتفوتوا لا كاب لا كارونتين هي فاش كيبداو يبانوا الديفوت وكيبدا يضرك راسك. دونك فدوى بن شدي جو فيان دو يلا قريت الميساج ديالك دونك انا صححت لك سكو تو بونسي وزر. La Marocaine 192, non, je ne fais pas encore de vidéos des cours en vidéo, mais ça se fera à partir du mois d'octobre. Là, je suis à Casa. Zeyna, j'ai 34 ans. Dirt 34. ميمو والله بدينا بدلي الموضوع. يلا ميمو عتمه ميم اوتمان 007. يلا عطينا موضوع. واش يلا بدينا مازال ما سخنتش مازال حتى لا مشوار ديالي ما سخنتهاش. عطينا شي موضوع. Loubi, j'étais heureuse de passer la journée avec toi, ma chérie. J'ai hâte qu'on la revive encore une autre fois. Boussilier Lady. Le Kbar, ça va, mais Lady. Aziza Fikri, avec plaisir. Tu aimerais que tes fils marient à quel âge environ? أنا بديت نبغيهم شي تجوجو كاع. شلا سمحوا لي زعما راه قليل فاش كتلقى شي تجويجه كتعطيك لوفي انك تمشي ديري بحالها. راه كلشي صابر على كلشي بلا ما نبقاو نكذبوا على بعضياتنا. ما تبقاوش تغمقوا على البشر. كونوا صريحين وكونوا صريحات. الزواج في المغرب ماشي شي حاجه اللي كتقولي واو ما كرهت حتى انا. En tout cas, هادشي كامل اللي دار بيا ne me donne aucune envie de ça. Aya El Brazi, ma chérie, donc tu ne me suis pas. Est-ce que tu aimes lire des romans? Ma vie tourne autour des romans. Un conseil pour lutter contre l'anxiété. Sport. L'activité sportive et l'activité artistique. هدوا راسكم في الرياضه باش ما تخليوش لونكسيتي منين تدخلكم. وماشي الا درتي الرياضه نهار الاول نهار الثاني نهار الثالث غتمشي لك لونكسيتي. خاصك تتبعها او موان 15 يوم باش تشوفي المنافع ديالها على لو كور ديالك لو سيرفو ديالك. كنصحكم باليوغا وكنصحكم بالكارديو نصحكم بالشطيح. المهم نتوما وفين عندكم الميول ديالكم. ولكن باش تربحي لونكسيتي سي لاكتيفيتي سبورتيف et artistique. شوفوا شريو هذوك لي سابيل دي ماندالا سي سا. هذوك الكتب اللي فيهم لي ديسان كومبليكي فيه بزاف د الورد بزاف ديال العريشات د الشجر بزاف د الورق د الشجر بزاف ديال لي فلور وكتبقاي تلوني كل حاجه بوحدها. ملي كتبقاي كتلوني كتكالماي كتكونسونطري مع داك لو ديسان اللي كترسمي ولا اللي كتلوني كتكالماي قلبوا عليه راه كاين في لي ليبريري. Est-ce que c'est vrai qu'une femme vieillit plus vite? Oui, المرأة ملي كتولد راه كينقصوا لها دي زاني من عمرها. المرأة كتشرف قبل من الراجل. نعطيكم ان اكزومبل. ان كوبل عندهم لو ميم اج 20 او 30. المرأة مع كتولد كيدوز الوقت كتولي كتبان كبر من الراجل. كتولي كتبان بنت خالته الكبيره ولا خالته الكبيره كاع تقريبا. اونكور اون فوا حيتاش بزاف د العيالات ما كيتهلاوش في راسهم بزاف كيبقاو مادينها في الدراري كيبقاو مادينها في الكوزينه. مكونسونطري على الراجل خاصو يكون سعيد وفرحان وهو مولاي السلطان. ومنين يجيو صحابو وفاميلتو تبقى طيب لهم وتحط لهم يغدوا ياكلوا باش يقولوا واو ديك السيده مزيانه. هما عمرهم ما غادي يقولوا ديك السيده مزيانه طرتي ولا نزلتي. وفي الاخر كتهمل راسها وكتنسى راسها وديما مشعكه وديما لابسه بيجامه. هادشي حقيقي في المجتمع المغربي. لا كاتيجوري سوسيال موين واللي قل من موين هادشي كاين بلا ما نبقاو نغمقوا على بعضياتنا. اونكور اون فوا سمحوا لي اللي كنقول لكم هاد الهضره. الوغ راجل كبر منك بزاف الا قلتي له يلاه نديرو شي حاجه يقول لك هنا مي بيان سور حناك بنام. والله تعجبني ما راكونت نون طون هيستوار دامور افيك الجيريان. لا ما بقيتش غنعاودها عاودتها مره ما بقيتش غنعاودها. وجيتي ما فهمتش هذا السؤال. شوف الخاص ضروري. اوكي هدى مايا جو تيم تو لا ميور. انا جو تيم هدى ميرسي بوكو. زين كتعجبيني شكرا. نتوما كتعجبوني. Tu te rappelles de moi tes conseils à propos de la confiance en soi. Salut فدوى. oui je me rappelle de toi ma chérie. عزيزاني ميرسي. انت ما عندكش العقل ماشي مشكل. وخلينا نقرا دغيا هادشي. Alors, une histoire d'amour d'après toi. والله العظيم ما بقى فيا ما يهضر على لي histoire d'amour. وميمة فكري كانت عندها 16 عام تزوجت براجل عنده 56 عام. طلقني ندمني على حياتي. اكيد حبيبتي ولكن العيب ماشي فيك. العيب من والديك اللي جوجك لراجل قد جدك. ماشي مشكل.
كاين اللي كيتكتبوا عليه في الحياه شي حوايج اللي لا اله الا الله، ولكن ما عندك ما ديري. هاها، نهضر لكم على داك اللي قال لك مراته سمحات فيه بسبب الخيانه. ما نقدرش، لان صحاباتو كيتفرجوا فيه وكيصيفطوا ليه كل شيء وكيعاودوا ليه كل شيء دو ا زد. سالو لي كوبين دو مون اكس. ماشي مشكل، وصلوا سكو vous voulez, j'ai aucun problème par rapport à ça tant que je respecte l'anonymat et que je dis pas les noms. انا حره نقول داكشي اللي كاين. والله العظيم راه كل سيمانه كنتلاقى بدي جون كيعاودوا لي شي حوايج عليه. يا خرابي يا خرابي. شوفوا من هذا المنبر، من هذا المنبر ومن هذا لاباج ديالي انا حره نقول فيها اللي بغيت ونهضر عليا اش بغيت. كنقول بان حنا في واحد لا سوسيتي وفي واحد المدينه كنعرفوا بعضياتنا بزاف، وملي كتكوني معروفه وكتعرفي الناس بزاف ديما عندك الدواسه ديال كلشي. وكنعيش المعاناه ديال بزاف د صحاباتي وديال بزاف ديال لي كوبين صحاباتي، والعيالات واكلين الدق اونكور اون فوا، والرجاله راكم دايرين ما بغيتو راكبين فوق عودانكم، ولكن جات معاكم لقيتو الشيطات ولقيتو واحد الفئه د البنات لو ديزيسبوار. واخا تقول لها غير بونجور توي جولي تمشي معاك وتحسك بانك انت هو الملك وتشتت لك الشمل ديال عائلتك. للاسف بغيت شي حد يدير ليا واحد لابليكاسيون كتخلصيها وكتكون فيها لافيش ديال الرجال كاملين المغرب. ملي كتدخلي سميتو كنيتو تصويرتو وكيجبدوا لك الدواسه ديالو كاملين دو ا زد، بمن كان مجوج، اش دار المره الاولى، كيفاش دار، اش دار، اش ما دارش، اسباب الطلاق، كيفاش كيعيش، سقرام ما سقرامش، موسخ نقيم، مريض، فيه شي فيس، بيبولير، سكيزوفرين، عنده شي باثولوجي، كيبغي يسلخ، كيعجبو العصا، كيعجبوه الرجال. نتوما ما فراسكمش هاد الدواسه. هكا ديال لي زوم ماغيي ولاو كيعجبوهم غير لي زوم، كيعجبوهم الدراري، ما بقاوش كيعجبوهم الدريات والعيالات. نوضوا تقعدوا ما تبقاوش تخافوا من راجلك على دري، ولا خافي منه ولا يتزعط لك شي دري. وراه متبعني واحد الصديق ديالي هنايا راه كيكون كيتفرج فيا دابا، كان خدام في واحد المحل الكوسميتيك، وما مره ما جوج ما ثلاثه كيكون راجل جاي مع مرته كيبداو يصيدوا فيه. واحد جاي هو ومرته، خلى حتى مرته مشات تقلب على شي حاجه وقال ليه سمح لي نقول لك فمك غزال، هذا راجل مجوج بولادو، وهذا الشيء سمعته مئات المرات. دونك خواتاتي المغربيات ما تبقوش مفوكاليزين بان الراجل يقدر يخونك غير مع دريه، لا يقدر يخونك مع دري. نوضوا قاعدوا على سلامتكم. دونك كيف قلت لكم خاصنا واحد لابليكاسيون الا فريمون كتدخلي كتباي هذيك لا كتباي داك لو سيرفيس، وكتدخلي وكيجبدوا لك الدواسه، ميم كاع دي فوا دي بروف، تقدري تلقاي دي بروف، شي سيرتيفيكا ميديكال ديال فاش سالخ شي وحده داكا خالي لها دار عشتها، الطلاق الاول، التصويره ديال الطلاق الاول، التصويره ديال الطلاق الثاني، زعما كي درتي كتزوجت ثلاث المرات عادي. خلينا نقرا شويه. لا شكون اللي قالت لا نوي بورت كونساي؟ سمحي لي يا اختي، هاد لا نوي بورت كونساي كتبوا لنا في الكتوبه شحال هادي قريناها ان ديكتون ولا ما عرفتش فين كبرنا بها وسحب لنا بصح. الحبيبه ديالي الا كان راسك ما خابوش ونعسى بلونكسيتي، لا نوي ما كتزيد تكمل لك غير 10 د المرات ديك لونكسيتي، وتولي جالسه وكتقفزي. ها انت درتيها، ها رجلك زلقات، ها حلمتي براسك انت يلاه غتنعسي، حلمتي براسك طحتي في الخوا. نو لونكسيتي خاصك تخوي راسك وديري السبور باش تهدي، باش ملي تبغي تحطي راسك ديك الساعه لا نوي تو بورتورا كونسي، ملي تكوني بارده ومقاده الانرجي ديالك. ما بالك عطيني دي ريكومونداسيون على لي رومون بريفيري. الله يعطيكم السر، كل واحد والميول ديالو في لي رومون، كاين اللي كيعجبو الحب، كاين اللي كيعجبو الدراما، كاين اللي كيعجبو لي رومون بوليسي، سا ديبون دو كل واحد والميول ديالو. Tu as dit la solitude du vainqueur ou les femmes? Bien sûr, les femmes viennent de Mars et les hommes, les femmes viennent de, les hommes viennent de Mars et les femmes viennent de Vénus. قريتو ملي كانت عندي شي 18 عام. انا جو فوزام جادور ميرسي، وبغينا نشوفوا دارك. علاش اخويا بغيتو تشوفوا داري؟ مايا جو تادور، انا جو تادور.
ناري 40 وراجل عنده 60 عام اختي بزاف. ميرسي نورا. وكيقتلوني دابا ملي كنهضروا على هادشي ديال المشاكل ديال الناس المجوجين، ولاو دابا ولاو سيغتان اوم كيعجبوهم الرجال حقيقه. ونوضوا دابا يقول لك حنا بلد اسلامي عاوتاني حنا محافظين، كتقولي شي حاجه ما كايناش، والله حتى كاينه اقسم بالله العلي العظيم، ومسموعه من الناس عاشوا هادشي بليزيور فوا. اكرام tes parents veulent que tu te maries de force. اختي حتى حد ما يقدر يجوز شي واحد دو فورس، جو سوي ديزولي. ما كوليكسيون ميك اب اي سوان، انا نقول لكم كندير غلام جلو، عندي دو ماسك غلام هذوك اللي كيتقشروا بحال هكا، عندي واحد لو كل مره واش كنخلط، ما نكذبش عليكم، مره كندير لاغجيل والشوكولا، كل مره واش كندير الصراحه في لي سوان. خصنا نديرو شي نهار ديال لي سوان بوحدو يتجمعوا فيه غير البنات. البنت انا ما غنعرف، قال لك سمايه كومون نقدر تخلي امك يبغيها ساشون كي تخرج من داكشي، ما غنعرفش نجاوبك. انا جو سوي ناتوريل، ما يمكنش ليا نمثل ان فيدباك باش يعطيني شي تعامل، ما يمكنش ليا ندوز حياتي مع شي واحد وانا كنخمم، ولا شهر ولا نهار وانا كنخمم لشي طريقه باش هو يتلاشى معايا، غير يجي ملاشي معايا كي ملاشيه معاه، باش جاي باش داير ولا بلاش. وسام جي با فيو طون ميساج، عرفتي صيفطوا لي ميساج بزاف، خليني نقرا شويه لك. واو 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 واو، وحبسوا بلا تقلوا. لا مارك ديال الماكياج، الفون دو تان كندير ماك، لونتي سيرن كندير ماك، وكنخلط جوج الالوان، ديما خلطوا دو كولور بوغ افوار اون كولور اللي قريبه لابو ديالكم. وفي فاغا بوبيير هدى بيوتي، في لي كريون ماك، وبينيفيت بعد لاينر بينيفيت خطير جدا جدا جدا. الماسكارا بيتر دان سكس الي اكسيلون. بريف نقرا شويه ماي جون هيستوار كي دون الميك لا في بون ان بلاستيسيان بور لو بوتوكس. عندك فيصل الكوهن، انا بور موا سي لان دي ميور، وكنثيق فيه ثقه عمياء. راه كاين في بولفار دونفون في الزنقه فين كاينه قهوه الديوان. الله يحفظكم ما ياكم اون بوبليي كيلكان كي ديجا ايمي سي تو بلي ادمون. حبيبه هبه بوغ اوبليي كيلكان خاصك تعمري وقتك و تعاشري واحد الدبانه. سمحوا لي كاينه عمليه القتل دابا شويه، واحد الجريمه قلت لك باش تنساي شي واحد خاصك تعمري وقتك، باش تنساي شي واحد خاصك تفوكاليزي على لي شوز كي تو فون بليزير، ومني تفكريه تبدي تصور